صحيتو كان حبيتو. اليوم مش نبدو حوايج خفيفة خفافي نظافي، والبرم ما عدناش مستعرفين بها، البرم والمراقي الاخرى. اليوم باش نديرلكم ملاوي تونسية محرحره بحشوه على طريقتي، الحشوه على طريقتي فهموها هذه. جبنا القصعه الاسطورية باش نبدا نعجن. درت زوز سطلتين نكيل بالسطله هذيك الصغيرة تاع الكابريس، درت زوز سطال صغار سميد وبدت باش نعجنهم. ما درتش الملح، ما ديريش الملح، concentrez معايا غير شويه، ما ديريش الملح. عجنيه هكا كسميد وماء، لمدي العجنه كما راك تشوفي، يعني بشوي، مخفف لك الفيديو بشوي، وصوتي الحمد لله راه قوي، فهميني مليح. لمدي هكا العجنه بشوي باش تجيكم العجنه سمحه. راني لمدت العجينة، عجنتها بالماء، لمدتها بالماء، لا ملح، ما درت لها حتى اضافات اخرى، لا فرينه لا والو، سميد وماء، راسك في السماء. ها خليتها تريح نص ساعة، قد ما تخليها تريح قد ما تجيك سمح. هذه بعد نص ساعة خليتها تريح، ما قديتني حوايج الحشوة، ما رقلت روحي، ما نظمت الكوزينة، صار جيت تليفوني شوية رجعت لكم. ها شك ما شاء الله كله بان، شفتك ريحة السميد تفنخ مع هاك الماء. عجنتها كي عجنة الملة، شوفوا تو كاش عادت، والله ما حربتها، خليتها فك الساشية، رحت قضيت قضيتي. هاكاش دارت، ما تقلقيش روحك بت لا عجانة، تحيا ليد وديما ليد. تو باش نديرو الملح، ها شوفي الملح، عينك ميزانك، عينك ميزانك. درت شوي ماء باش نذوب هاك الملح كما راكم تشوفوا في الفيديو، ذوبت هاك الملح الكل. وهاي العجينة باش ندخلوا هاك الملح والماء في هاك العجينة باش تطرى معنا هاك الماء كما راكم تشوفوا. ها اعجني مليح، اعجني هكا. زربتكم الفيديو، عرفكم تقلقوا ليه، عرفكم مولفين بالعجانة طول. انا تو زربت لكم الفيديو، تك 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 تك، اعركي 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 عن همك وايامك وعن سعدك لجرب. ها هي شوفوا قعدت كل لبانه، شوفوا ما شاء الله ما تقطعش معكم اللبانه ما شاء الله. ها هي لوزتها ودرت لها الزيت ونغطوها بال sachet هذيك النيلون ولا عندك serviette، انا نقول غطيها ب sachet نيلون خير. غطيتها مليح، خلاها تريح هكاك. جبت الصينية الأسطورية ودرنا غرفية الزيت ونبدو في الملاوي يا بابا هاوي، يلا الملاوي يا بابا هاوي. هذاك هو. نعجن العجنة تاعنا، نبدا نعجن، درت شوي زيت، نبدا نشوف العجينة ما شاء الله تمشي معاك مع العجينة رطبة كاللبانة ما شاء الله. هاني مش لازم نقلبها أنا، بصح قلبتها معاكم باش تشوفوا، أنا مش لازم عني نقلبها، قادر نفتحها طول وخلاص، بصح قلبتها معاكم باش تشوفوا العجينة كيفاش. راهو مش من السميد، من ما كسركم السميد خطي، أي سميد نعجن، أنا عمري ما تشرطت على السميد. بشير بن ناصر عمره ما شرط على السميد، أي سميد ندير رقاقنا، أي سميد ما شاء الله عليا، أي سميد ندير رقاقنا، ما تشرطيش. سميد سوف، سميد زهرة، سميد سفينة، أي سميد نديرها لك مرقاقنا، على الفكر برك، على العقل وعلى الليد. ليد هي اللي تعجن. انت درت لي في العجانة تجي تقولي لي السميد ما يجيش، العفن والعجن. مهم حشاكم حشا قدركم. كملت هاك، شفتوا كيش درت الطريقة، يعني ما تسمعوش صوت، شوفوا الفيديو. خليت طيبت الملاوي، هاك تشوفوا دريش زيت وقلبي منك تعرف طيب الحمد لله، مشكم مغدين. ها الملاوي تاعي ما شاء الله، تشربوها مع التاي، تشربوها مع الاخر، تقدروا ديروها هكا يعني. تو جبت الحشوة، الحشو عندي بيض مغلي مقطع، عندي سلطة مشوية ولا حميص اختياري، عندي طون زيت، صفيت للزيت، وهاي الحشوات والهريسة. نشدو اللوحة نتاعي، نشدو واحدة ملاوي تونسية محشية، نشدو واحدة ملاوي نديرو فيها واحدة كعبة فرماج. تحبي ديري تاع السطل هاك الفرماج، ولا عندك هذا، ولا عندك هاك تاع الشرائح. نقولك ديري هذا احسن ولا تاع البدون تاع الشرائح، لازم ترجعيه تذوبيه، بصح احنا مش نحب نتعبو، عفوا. هكا نمسحوهم على الهريسة والفرماج، امسحي مليح لكل النواحي والجواهي، الجواهي يعني، امسحي مليح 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 هكا، طلصي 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 طلصي. بعدين كنشدو شو اسمه، شدو سلاطة مشوية. انا درت حميص صراحة، حميص خدمت بيدي، تحية ايدي حميص. مهم درت كمية معتبرة من الحميص، درت الطون ولا ال viande hachée ولا اللي عندكم لحم او ملاوي التونسية. جماعة تونس واحد ما يقول لي هكا هكا، نشتيكم يا جماعة التوانسة ونعرف حشوتكم خاص، بس احنا اليوم معنا والله ماني عارف كما درتها كي التوانسة ولا مش كي التوانسة. المهم ملاوي تونسية وخلاص. درت البيض نتاعي وتو باش نرولوها يا بابا، وتحب تزيدي اي اضافات زيدي، واحد ما يسالك، انت حرة في حياتك. لويت هكا فهكا يلوي عداك واللي بغيداك ان شاء الله. ونشدوا موس المنشار يا بابا باش نقسموا، وتشوفوا هاك البنة وتشوفوا الكسرة كيفاش طايبة بالطبع والشان. ها هي كيفاش، شوف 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 داك الجمال، شوف شوف شوف. تسكي زوز كيما هكا ولا ربعة سقش كيف هذه، معاها كاس كوكا ولا كاس فانتا fraise في هالصيف هذا. وين شوفي شوف الحشو، شوف ما شاء الله. تابعوني على قناة اليوتيوب، راهم في صفحتي تاع التيك توك في الرابط. bye.